العنب بدون بذر. هاي الخيار في قتة، هاي قتة مو مبين من الضوء، نطلع الضوء. هاي الخيار، وهذا خيار صغير، بسم الله. وهاي نكسره من النص. ها صوري هذا بياكل درانه، انه الدرانه حلوة. تعال. طيبة؟ هاي حلو العيد. صوري عادل. عادل. عادل، شو عادل؟ هاي اشكال ملونة كلها. صوري عادل بياكل الدرانه. لا شو صور عادل، ما يصير. تحت عرنوس والله عادل، بعد اذنك من هذا العرانيس افتح لك واحد. والله عرانيس شيء مرتب. افتح شو هذا يا زلمة؟ افتح معلم، هاي الليمون يا عم، فرجينا هون. يا عيني يا عيني عالدرو يا عيني. بسم الله، هات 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 هات. فرجيهم اياه. هي من الارض عنا راسا مباشر على البيع. ما شاء الله ما شاء الله. شو عندنا هون؟ هاي الباذنجانات، وهي البندوره اليوم نعمل عليها عرض، وهي الخبز الهمبرقل في صغير كمان منه. ها ها، هاي صغير وهي كبير وهي هيك. شو عنا؟ هاي للعيد، هاي البقدونس الناعم الطيب من الارض لعنا، وهاي الكرز، وهاد الوردة الدراء، وهاي حلويات نفيسة من الأردن طبعا، شغل الأردن. وهاد زيتون رح نعمل عليه عرض زيتون عطون، ها ما جبنا كتير، 5 كراتين. وهاد كمان الجاتو، وهذا الدراء عليه عرض. شلون طيب؟ ما شاء الله ما شاء الله. خلاص طيب، أهلا وسهلا بالجميع.